انا على كل حال، اي حاجة كي تبدا الخير كما يقول لك للوطن مليحه، لكن انا نقول بين les autres disciplines، hand، boxe، karaté et autres. رفع الاثقال، كامل الرياضة. وال football، تحكم كاع هاد les disciplines، كاع les fédérations، les budgets كاع كيما راهم كاع شحال، وتحط le budget تاع la fédération algérienne football. تهبط. هذا ميزان ثقيل يحبط تاع الفيدرالية تاع كره القدم. و les clubs. و les clubs، c'est-à-dire يولي الميزان ما تنجمش ترفدو من الارض، ثقيل. انا كنت نتمنى يبداو ال football. يبداو بال football لانه هو le sport populaire، sport roi، parce que كلم عليه سمير، y a شحال 16 18 clubs، donc 18 présidents، leur entourage، اللي كانوا اللي راحوا. و les ligues. و division 2 كيف كيف، les ligues n'en parlons pas، كنت نتكلم عليها ماشي خطره ولا زوج. هاد les ligues هادوما من اين لك هذا؟ والناس اللي خدم بارك الله، ونديروا له حتى هذيك هنايا راهي la mode، نعلقوا له حتى زوج ولا حب نعلقوا لهم زوج. اللي يخدم مليح علقوا له زوج، يبان بلي ما عنده زوج، واللي ما خدمش كاين القانون يطبق عليه. وكان سمعنا رئيس الاتحادية اللي كان مقبل الحاج، نهار جا une fois l'assemblée وين تكلم le dossier تاع l'Adidas. اديداس. اديداس، lorsque ولا يخرج دوك le dossier Adidas et autres fédération algérienne de football و le comité olympique واش يخرجوا القانون هو يطبق على الناس. على الجميع، صح. الله يبارك. دوكا بداو بال handball وبدا انا ما نعرفش السياسه، ممكن راهم مع الطريق صواب، ممكن. اذا.